ها السي عزيز كيوجد الحليب للعجوله الصغار، كيدير لهم باش يرضعوا. تبارك الله تبارك الله، اللهم بارك. ها الحليب ديال العجل العمى. هذه ديال العجل العمى وجدات. وجدات. اللهم يسر. دابا باقي ديال الدروبه الصغيرة البلجيكيه، اللهم بارك. بزاف ديال الناس قالوا لي علاش كترضع غير قرعات عاديين، علاش ما ديرش رضاعه؟ وها هي الرضاعه، ها هي ها هي. ما بغاش يشد العجل ياك السي عزيز؟ والو والله ما بغا يشدها. ما بغاش يقبلها والو. فاضطرينا جبنا جلده قديمة عندنا، غليناها في الماء، عقمناها، شدها الحمد لله. وحنا علاش كنقلبوا؟ كنقلبوا على النتيجة. هو ملي يشد الجلدة وعجباتو وشرب الحليب وما كان ما قابلش الحليب، فحنا داكشي اش كنقلبوا؟ كنقلبوا كنحوسوا على النتيجة. والمثل اليوناني العبري القديم الهندي شنو قال؟ قال لك كل الطرق تؤدي الى بوزنيقه. واخا انا ما جايلش وانا ما فيهش بوزنيقه، ولكن ماشي مشكل، المهم ان العجل رضع. فهمنا يا اخواننا الكرام؟ ها قريب اللهم يشد بارك. دابا. اللهم بارك، ما شاء الله. العجوله كيرضعوا هاني الامور tutto a posto. فحنا ماذا بينا غير العجل يرضع. حنا اللي رضع لنا هذه زعما غيتزاد لنا 3 كيلو في النهار. ها واحد الكاس كان غايطيح، دابا حنا رابحينو معاكم. الامور هاني يا اخواني الكرام. واللي شاف الدواز وهذا البقراج كحل من لتحت وسميتو عليا القرعة، يقول السي عزيز كيصايب شي حمض. لا لا، النتيجة زوينة ماكشي. لا لا، ما الصراحة فهمتي؟ انا كنقدرك من هذا المنبر اللي كيبعد عليك متر ونص السي عزيز. ماشي سيدي. الله يودي. تحياتنا للاخوان ديالنا العزاز الكرام، الاخوان راه عندنا معاهم علاقة بنيه على حب صادق، من غير هذيك الميوعه ولا ديك الثقافة ديال وسائل التواصل الاجتماعي. الناس كيبغيونا وكيشوفوا فينا واحد الصورة زوينة، وحتى حنا كذلك كنبغيوهم بالصدق، والحمد لله لا حاشمنا مع الجميع. ها الحليبه ديال الخيشه الثانية. المهم الحليب واجد دابا. صافي دابا غنمشيو نديهم نرضعوا ان شاء الله. الحليب بالنسبة للعجوله عنده عامل مادي وعامل تحفيزي نفسي. ملي العجل كيبقى يرضع في الصغر ديالو كيساعدو انه يكبر، انه تكون عنده مناعة، انه ينمو مزيان. اما الحيت عليه الحليب وصغير à part انه كيتكسر حتى في النفسية ديالو. يا دنايا. المهم الامور زوينة الحمد لله اخواني الكرام، الله يسر لنا ولجميع المسلمين يا رب. السي عزيز كانت هنالك واحد الفقرة فارغة، لماذا؟ غنزيد نكملها ماشي غتكملها؟ المدافي كاين. ها؟ اسئلة ما غنزيد شوية المدافي. اييه ما كاين باس، ما كاين باس.